Salam alaikum. Donc, Inch'Allah, la démonstration de l'application qui fait la gestion et l'impression des chèques et effets, l'application GCE. La première interface, c'est l'interface d'authentification. Quand tu connectes à un compte utilisateur, tu connectes le compte admin, il est déjà enregistré عندي. Login admin et le mot de passe admin. Login. كيحطني في l'interface d'administration. Normalement, هاد l'interface كتكون visible seulement l'administrateur. هو اللي تيقدر ياجوتي دي utilisateurs وكيدير دي paramétrages spécifiques. Normalement, un utilisateur normal ملي غادي تكونيكتا غيمشي ديريكتومون لابليكاسيون. داكشي اللي غنديرو دابا، ومن بعد نرجعو نشوفو كيفاش كنأجوتو ان utilisateur ونعطيو دي droits d'accès. Les pages principales de l'application, عندنا suivi chèque et effet reçu, عندنا la page suivi chèque et effet émis et la page carnet, la page compte et la page banque. Donc les bases c'est les banques. كيف ما كتعرفوا البوزيشنمون ديال ليليمون وسط من ان شيك ولا وسط من ان effet كيتبدل من بنكه لبنكه. دونك كل بنكه عندها ان بوزيشنمون سبيسيال ديالها. هنا لي بنك كلهم من المغرب تقريبا عندنا البوزيشنمون ديالهم، هادو اللي كتشوفوا هنايا في الطابلو. وكا او سي جامي بغيتو تخدموا بان بنك ما كايناش هنايا ولا شي بنكه جديده يلا دخلات، تكليكوا على لو بوطون اجوتي نويل بنك. السميه ديالها مثلا نكتبوا سيتي بنك. automatiquement كتاجوت لا بنك و لو سيستيم كيعطيها ان بوزيشنمون باغ ديفو اللي من بعد نشوفوا كيفاش نقادوه تري فاسيل. غنسوبريمي سيتي بنك بور لانستون، نخليو لي بنك اللي عندنا هنايا. اون فوا كنتشيكي بلي لي بنك ديالي كلهم كاينين هنايا، كنمشي لاباج كونط. هنا كناجوتي لي سوسيتي، لا ليست ديال لي سوسيتي اللي بغيت نخدم بهم و لي كونط بونكيير ديالهم. في الكا دان جروب كيكونوا بيان سور بليزيور سوسيتي غادي ناجوتوهم كاملين، ولا كانت عندكم سوسيتي وحده كتاجوتوا غير هذيك لا سوسيتي اللي عندكم. مثلا سوسيتي 1 ديرو سوسيتي 2. دونك نقدر ناجوتي نومبر illimité دي سوسيتي، ميم تقدر تاجوتي حتى ان كونط بيرسونيل وكا ولا بغيتي. اي بور شاك سوسيتي غادي ناجوتي لي كونط ديالها. مثلا بور لا سوسيتي 1 كليكي على كونط، spécifier la banque, مثلا compte j'ai géré au banque, numéro de compte, ok, voilà compte مثلا. donc pour la même société عندها compte واحد اخر SGMB par exemple. pour la société 2 غادي ناجوتي ليها عندها كونط واحد مثلا في البريد. داكوغ حنا اجوتينا دابا دو سوسيتي مثلا في الجروب ديالنا عندنا دو سوسيتي. سوسيتي 1 عندها دو كونط و سوسيتي 2 عندها ان سول كونط في البريد. دونك من بعد مني كيكونوا لي بون كلهم مزيانين و لي سوسيتي و لي كونط ديالي كلهم اجوتيتهم مزيان، كنمشي للكارني. الكوتيديان ديال الخدمه ديالي انايا تيكون في الكارني بسويفي. نمشيو للكارني كيف ما في لا ميثود تراديسيونيل ملي كتبغي تخرج ان شيك ولا ان ايفي كتمشي للكارني كتيري لو شيك ديالك وكتعمر. دونك سي لا ميم لوجيك. لا بروميير ايتاب كناجوتي لو كارني ديالي، اجوت ان نوفو كارني، كنعزل لو تيب دو كارني شيك ولا ايفي. دونك بور لانستون غنديرو كارني تشيك. كنسبيسيفي ان كونط ديال اون سوسيتي parmi لي كونط لي ديجا اجوتينا هنايا في لاباج كونط. كانوا سوسيتي 1 تجاري. لا فيل ديرو مثلا فوق ديالنا كازابلانكا. هاد لا فيل اللي كتكتب في لو شيك. دونك باش ما نعمرها بور شاك شيك كنعطيها للكارني كافيكتا اوتوماتيكمون لي شيك ديالو. dans le champ alerte demande de carnet indiquer la quantité minimale. غادي نديرو par exemple 10. دونك شنو معني 10 بلي لو كارني ديالي ان فوا يبقاو فيه 10 لي شيك غادي ديكلونشي لي واحد لاليرت باش ندوموندي الكارني ديالي. دونك على حسب الفوليوم ديالكم مثلا الا كنتو كتستعملوا لي شيك بزاف تقدروا تطلعوا شويه لابار. مثلا الا كان عندكم ان شيك 200 تقدروا مثلا ديروا جو سي با 20 ولا 30. دونك على حسب نتوما كيفاش كديروا لي كارني ديالكم. عندنا لو سون سيري. لي سيري هما لي 3 كاركتير اللي تيكونوا قبل من النيميرو. كاينين دي بونك اللي كتلقى فيهم مكتوبه سيري 3 كاركتير عا باش النيميرو. كاينين دي بونك اللي كتلقى غير النيميرو توكو، ولكن كتلقى واحد 3 كاركتير يقدر يكونوا دو شيفر ولا دي لتر، تلقى اسباس عا باش النيميرو. دونك هادوك لي 3 كاركتير هما السيري. مثلا نديرو هنا في لوكا ديالنا ا زد او باغ اكزومبل
On a le premier numéro de chèque ou la position actuelle. Ça dépend. Il y a le carnet جديد, le premier le premier numéro de chèque. Il y a le carnet déjà مستعمل. Donc le premier numéro de chèque ou la position en cours ou le numéro de chèque اللي غتستعمل دابا. sauf que الا بغيتي تعاود تسيزي كاع لي زيليمون اللي كانوا قبل ديك الساعه غتحط لو بروميي. وكدينا غنديرو مثلا 100. Donc le dernier numéro, on voit bien sûr le dernier numéro de chèque اللي عندنا في الكارني. غنديرو في لوكا ديالنا 110 مثلا, باقي لنا غير 11 شيك. اجوتو لو كارني اوتوماتيكمون كيجينيري ليا ان نيميرو. هاد النيميرو دو بريفيرونس نكتبوه فوق من الغلاف ديال لو كارني. دونك هاد النيميرو كيكون لي ايدونتيفي ليا فين هو الكارني اللي بغيت مثلا نخرج منه ان شيك ولا ان في لو كا الا كان عندي بليزيور كارني اجوتو. لو كارني ديالها هو اجوتا, عندي كاع لي زيليمون ديالي. الا لاحظتوا هنا في غيست تعطاني لاليرت حيت عطينا حنا في لاليرت 20. دونك انا عندي بقى لي 11. دونك 11 قل من 20 داكشي علاش ديكلونس عليا هاد لاليرت. نورمالمون خصني ندوموندي لو كارني. اوتوماتيكمون كيحط لي هنا البوزيسيون فين واصل. دونك البوزيسيون فين واصله هي الديبي بيسكو باقي ما خرجنا منه حتى شي شيك. دابا غادي نخرجو ان شيك من هاد لو كارني. غادي نمشي لا لين دو كارني, جو كليك على نوفو. اوتوماتيكمون كيحط ليا لو نيميرو تشيك فين واصل. بيان سور الي موديفيابل او مثلا نقدر مثلا ندير 102 مثلا. سيبوزون كو لو ديريكتور جينيرال ولا ان ريسبونسابل دا معاه دو شيك, كان مسافر ولا شي حاجه, دا معاه دو شيك, دا معاه 100 101. ما غاديش يبلوكي الناس ديال الكونطابيليتي. يقدروا ينقصوا 100 101 ويعمروا 102 بلي زانفورماسيون ديالو كاملين. من بعد ملي يجيب لهم هذيك لا بيرسون 100 و 101 يعاودوا يدخلوا ويسيزيوهم عاوتاني باش تبقى عندهم لا تراسابيليتي في السيستم. اوتوماتيكمون مثلا ملي كيسالي ان كارني, من بعد نشوفوا كيفاش ملي كيسالي ان كارني شنو كيوقع. كيسد ليا لو كارني ولا كانوا مثلا دي زيليمون نقصهم ولا نسيت ما دخلتهمش في السيستم, كيحط لي النيميرو ديالهم كاملين. تيقول لكم كره هاد لو كارني راه سالا ولكن راه عندك هاد النوامر هادو راه مازال ما دخلتيهمش. بقاو دابا في لوكا نورمال حطوا نيميرو تشيك باغ ديفو اللي يعطيني السيستم كي انكريمونطو اوتوماتيكمون اللي هو 100. La démission par défaut la date de jour elle est modifiable. Date de paiement تاهي par défaut la date de jour elle est modifiable. مثلا في لوكا ديالنا هذا سي ان شيك اونتي داتي. دونك لا دات ديميسيون هي لا دات امتى خرجتو من السيستم. دات دو بايمون هي لا دات اللي غتامبريمي عندي في لو شيك. مثلا بغيت تامبريمي عندي لو 31 ديسمبر. البينيفيسيار غادي ندير fournisseur 1. لو مونطون نديرو 15450. كونسيرن هادي غير تراسابيليتي اون انترن, دونك ما كتامبريميش في لو شيك باش يبقى عندك ليستوريك ديالك. مثلا كونسيرن فاكتور ريغلومون فاكتور نيميرو, نحطو ان نيميرو هنا ديال لا فاكتور. مثلا رومارك, بغيت نكتب شي رومارك بيرتينونت سي با اوبليغاتوار. شاكي افي انولي, من بعد نشوفو كيفاش القضيه ديالها. دوبليكاتا من اجوتيو ان كارني ديفي, نشوفو كيفاش هي القضيه ديالها. بقاو دابا نورمال سورتير لو شيك. كيف ما قلت لكم قبيله الكوتيديان ديال الخدمه ديالي تيكون اونطخ الكارني اي سويفي. كيف ما لاحظتوا دابا مني اجوتيت ان شيك من الكارني داني اوتوماتيكمون السويفي. دونك هاد لاباج سويفي شيك افي ايمي هي اللي تيكونوا فيها كاع لي سورتي ديالي لي شيك ولي زيفي. داكوغ, نشوفوا في هاد لو طابلو هذا ديجا عندي كاع لي زانفورماسيون اللي عمرت في لو شيك, كلشي مزيان. دابا غادي نرجعوا للكارني. لاحظتوا هنايا هذاك لو شيك اللي خرجنا قبيله كان النيميرو ديالو 100 اوتوماتيكمون بوزيسيون انكريمونطا ليه بواحد, ولو غيست قال لكم كره باقيين 10. دونك انا مشيت للنوفو ايفيكتيفمون. دونك حط لي النيميرو تشيك فين واصل دابا انايا حيت خرجنا 100 دابا 101 كيبقى يسد معايا الحساب اوتوماتيكمون. دابا شفنا كيفاش اجوتينا ان كارني تشيك كيفاش خرجناه. غادي نشوفوا دابا كيفاش ناجوتيو ان كارني ديفي. دونك ناجوتيو ان نوفو كارني. لو تيب غادي نعزل الافي. كيف ما اجوتيت لو كارني تشيك غادي ناجوتي الكارني ديفي لا ميم فاصون. النيميرو دو كونت نديرو مثلا في لا سوسيتي 2 هاد المره البريد. لا فيل كازابلانكا. لا كونتيتي مينيمال نديرو 10 مثلا. نيميرو دو سيري نديرو سي او او مثلا. لو بروميي نديرو 100 و لو ديرنيي غادي نديرو
200. دونك كارني جديد هذا فيه 100 مثلا. اوتوماتيكمون وحدت ليا هنايا عاوتاني النيميرو د الكارني. هذا خصني نكتبو فوق من الاغلب ديال الكارني ضروري، حيت ملي تيكونوا عندك مثلا في هذا لو طابلو كيكون عندك بليزيور كارني، باش تعرف فين هو الكارني اللي بغيت نخرج منه ان شي كتعرفو بالنيميرو د الكارني، ولا الكارني اللي نخرج منه ان نيفا نعرفو بالنيميرو د الكارني. دونك كنمشي للنيميرو د الكارني، دونك لا لين ديالو جو كليك على نوفو، اوتوماتيكمون كيحط لي النيميرو ديفي فين واصل انا دابا. دات ديميسيون باغ ديفو ولا دات دو جور اللي موديفيابل. بينيفيسيار مثلا هذاك الفورنيسور ملي كيفاش تعاملت معاه، دونك فوا كنبغي نتعاود نتعامل معاه كيطلعوا لي اوتوماتيكمون سيستم كنعزلو. داكوغ فلوكا ديالنا نديرو مثلا فورنيسور 2 ماشي فورنيسور 1، فورنيسور واحد اخر. لو مونطون هنا غنديرو واحد لوكا ان بو سبيسيال باش نتيستيو هاد لوبسيون ديال دوبليكاتاسيور. مثلا سيبوزون كو عندي ان ريغلومون مثلا فيه 15000، وهذاك الفورنيسور 2 بغيت نعطيه 3 تريت، كل تريت فيها 5000، دونك نقسمها ليه على 3. ولكن اشاك فوا غادي مثلا لا تريت الاولى غنعطيها لا دات ديسيونس مثلا ديسي لا فان دو موا، تريت الثانيه ديسي فان جونفيي، تريت الثالثه ديسي فان فيفري. داكوغ باش نيفيتي انا لاسيزي اشاك فوا، دونك كيف ما درتش في الاول بوغ لي شيك غادي نعمر وغندير سورتير لي في وغنمشي للسويفي ونعاود نرجع عاوتاني للكارني ونعمر عاوتاني. دونك نيكسبورتي واحد لوبسيون سميتها دوبليكاتاسيور. دونك غادي ندير لو بروميير ريغلومون فورنيسور 2 وقلنا نقسمو على 3، دونك البروميير تريت نعطوها فيها 5000 باش نكملوا ليه 15000 خصنا نقسمو على 3. دونك البروميير ريغلومون فيه 5000. هذا ديسيونس نقول ليه ديسي لا فان دو موا. لا كوز ما سي با نخليها خاويه، ولا مثلا ريغلومون فاكتور نيميرو مارك ما عندي ما ندير بها. دابا غادي نمشي لدوبليكاتاسيور، غادي ندوبليكيه سور لو ميم كونط. بيان سور نقدر بارفوا تيتبغي دوبليكي سور بليزيور كونط، كاين هاد لا بوسيبيليتي. دونك حط ليا كاع لي كونط اللي عندي ديال لي كارني اللي عندي هنايا، حط ليا الكارني تشيك وكارني لو ميم كارني الكارني دي في، غادي نعزلو هو لو ميم كارني. دونك اون فوا غادي ندير سورتير لي في غادي يخرج ليا هاد لا تريت نيميرو 100 بهاد لي دوني، و ميم طون غادي يخليني في لا ميم انترفاس وغادي يديني النيميرو سويفون اللي هو 101 ويحط لي لا ميم زانفورماسيون. ديك الساعه نبدل غير اللي بغيت. داكوغ داكشي اللي غنديرو دابا سورتير لي في effectivement مورا خرج لي داك لي في ودابا داني النيميرو سويفون اللي هو 101 وحط لي لي ميم زانفورماسيون. كان غادي نخلي لي ميم زانفورماسيون ماشي غير لا دات ديسيونس ونبدلها مثلا نديرو فان جونفي. غندير دوبليكي عاوتاني سير لو ميم كونط سورتي لي في. دونك داني السويفون عاوتاني 102 نمشي لدات ديسيونس غندير ليه فان فيفري. دابا ملي ساليت ريغلومون ما غاديش ندير دوبليكي سير، دونك غادي نخليها نورمال حيت صافي ساليت ريغلومون. دونك 3 ديال لي تريت كملت 15000 ديالي سورتير لي في. دونك ما بقيتش في الكارني داني السويفي، لاحظتوا هنايا اوتوماتيكمون اجوتا لي 3. دونك انا هاد لوبسيون ديال دوبليكاتاسيور كتخليني نربح الوقت في لاسيز. دونك هما عندي لو ميم مونطون 5000 5000 5000 لي ميم زانفورماسيون، ولكن لا دات ديسيونس نبدلها. عندي هنايا لو 31 ديسمبر 31 جونفيي لو 29 فيفري. اوكي دابا غادي نرجعو للكارني. اوتوماتيكمون في الكارني دي في اللي خرج منه قبيله البوزيسيون عطاني 103، دونك 100 101 102 ديجا خرجتهم. ملي كنبغي نخرج عاوتاني كيحطني اوتوماتيكمون النيميرو فين واصل. جو بونس راه فهمنا دابا الكونسيبت. بوغ لي بينيفيسيار اون فوا تنعاود تنبدا نطابي كيطلع لي لي بينيفيسيار كلهم تعاملت معاهم. دونك حتى هما من بعد ما غاديش نبقى نسيزيهم غادي نبقى نعزلهم. اوكي اوكي باش نكلوتوريو لا بارتي ديال الكارني. دونك هنا عندنا ان فلتر، نقدر نفلتري مثلا باغ نيميرو دو كارني باغ تيب دو كارني، ولا نشوف لي كارني اللي سون اون كور فين هما، كي سون تيرميني فين هما، باش ما عنديش شي واحد تيرميني. عندي هنايا واحد لا كولون سميتها ايتيكيت طالون. كاين با مال دو كليون تيعطيوني واحد لا كيسيون تيقول لك مثلا كان امبريمي ولا شي كل زيفو لي طالون شنو غنديرو فيهم. وانا جو ريكوموند انهم يتكتبوا بالسيلو، لكن كاينه هاد لوبسيون مثلا بوغ هاد لو كارني هذا بغيت نامبريمي لي زيتيكيت طالون ديالهم مثلا كيحط ليا اوتوماتيكمون واش عندي فيه 3 سورتي، كيحط لي طالون بحال هكا.
انا عندي ان فلتر مثلا نقدر نفلتري من هاد النيميرو حتى لهاد النيميرو وعطوني غير لي نيميرو اللي بغيت في اونطخ هاد لابلاج هادي كنامبريميهم وكنبدا نقطع ولا الساق ولا ندير كرافوز ولا ما عرفتش. كاينين دي كليون اللي كتكون عندهم هاد القضيه براتيك ولكن كاين لا بلوبار تيكتب فهمتي دونك كتبقى كوم اوبسيون كوميم او كا ولا بغيتو تستعملوها. وعندنا لا كولون سوبريسيون بيان سور ما عندوش لو دغون سوبريمي كنقدر نسوبريمي ملي تيكون الكارني باقي جديد باقي ما خرج منه والو داكوغ ها باش كيعطيو دغون سوبريمي اين فوا تيكون لو كارني خارجين منه دي زيليمون ما نقدرش نسوبريمي سكي لوجيك. دونك شفنا كاع لي زوبسيون اللي كاينين في الكارني. نمشيو دابا للسويفي شيك اف ام اي. شوفوا الطابلو ديالنا هنا كنشوف كاع لي زيليمون اللي عمر. لاحظتوا هنا تزادوا دي كولون جداد بحال لا كولون دات دو ديكيسمون ولا كولون دوكيمون. بيان سور عندنا لي زاكسيون اللي نقدر ندير امبريمي موديفي انولي. دونك نبداو بلا كولون دوكيمون. هنا كنقدر نجواني ان دوكيمون ديجيتال هاد لا لين دو ريغلومون تقدر تكون لا فاكتور تقدر تكون لاكيز دو ريسيبسيون كتسكاني يقدر يكون لو ريغلومون ميم لو شيك ولا لي في كتسكانو كيت امبورطون. مثلا نديرو ان تيست ايماج امبورتي هاد ليماج هادي بس نقدر نامبورتي ان نومبر إليميتي 3 4 5 اللي بغيت. انا امبورتيت مثلا دوز ايماج هنايا تنمشي نافيشيها كيتافيشات لي ليماج ديالي سوبريميو لونطخ هنا. دابا نشوفو لامبريسيون. انا جو ريكوموند قبل ما تامبريمي فيريفي لي زانفورماسيون الا كنت غلط في شي حاجه نقدر نكليكي على موديفي ونموديفي داكشي اللي غلطت فيه مثلا ومن بعد كليكي على امبريمي. دونك هذا سي ان افي ديال البريد بونك اوتوماتيكمون نحط ليا كاع لي زانفورماسيون كي كونسيرن هاد ليفي هذا دونك النيميرو ديالو اكسيتيرا. هنايا عندنا 4 ديال لي بوطون. عندنا لو بوطون افيك لتر هادي اوكا الا كنتو كتخدموا بهذوك لي لتر شيك ولا لي لتر دو تريت كتلقى لا لتر كتلقى اون باج ا4 كتلقى لا لتر الفوق ولو شيك ولا لي في كتلقاها لتحت كيتقطع. كنخدموا بهم تقريبا بحال اللي تيخدموا لي كومباني داسيرونس و لي غران كونط. كاينين دي زونتربريز تيخدموا بهاد لي موديل دونك لو موديل ديجا بري. نديرو دابا 100 لتر نبقاو في لو موديل ستاندار. عندنا بوزيشنمون بوست ادمين وكنا فين كنقاد البوزيشنمون كما قلنا بوزيشنمون ديال كاع لي بونك ديجا مقادين دونك ما عندناش لاش اننا نقربوا لهاد البوزيشنمون. لو بوطون افيشاج هنا فين كنقدر نتحكم في لي زيليمون اللي نقدر نافيشي ولا نقدر نكاشي لوغ دو لامبريسيون. مثلا هاد لي زيليمون كلهم اللي راهم كوشي هما اللي كيبانوا عندي هنايا. مثلا بغيت ما نبينش لو مونطون انا ديكوشيتو ردوا البال هنا غادي ندير ابيرسي دونك المونطون ها هو مشى ليا غادي نرجعو دونك ها هو رجع. دونك هاد القضيه نقدر نستغلها في دي زيليمون اللي القليل اللي تيخدم بهم. كاين مثلا بحال الدينوميناسيون ولا دات داكسبتاسيون كاين اللي ما تيعمرهمش كاين اللي تيدير غير لا سيناتور وصافي وكا اولا كنتو كتعمرهم تقدروا نكوشيهم ابيرسي دونك هما بانوا ليا هنايا. غادي ناجوتي حتى نو اندوسابل دونك هي بانت لي هنايا فاليدي و جامبريم كنسبيسيفي لامبريمون ديالي بيان سور كان امبريمي. لاحظتوا ديجا لي زيليمون اللي تيكونوا امبريمي بلاصه هاد لي كون ديال الامبريمونط اللي كاين عندي هنايا هنا كيولي عندي قفل صافي كو ديجا امبريمي. دونك سيبوزون بغيت نعاود نامبريمي مثلا في لوكا ديالنا غير حليت لانترفاس هذيك لاباج دامبريسيون وزديتها وما امبريميتش غيالمون بيان سور لو سيستيم ما يقدرش يكونترولي بانك امبريميتي فريمون في الامبريمونط ولا لا. بالنسبه لي اون فوا كتكليك على لو بوطون نورمالمون راه سي امبريمي. مثلا في لوكا ديالنا ولات زدت لي لاباج نتسمى ما امبريميش نقدر نسبيسيفي لا كوز مثلا فير موتور باج امبريسيون
وهنا كنسبيسيفي لو مود باس ديال لادمينستراتور. مثلا الا كنت انا اتيليزاتور نورمال خصني ندوموندي لا بيرميسيون من عند الادمينستراتور يعطينا المود باس ديالو ولا يسيزي المود باس ديالو. لو كان ديالنا سي ادمين امبريمي ما غلطش في المود باس ادمين مينيسكول سمحولي ادمين فوالا سي بون. دونك حل ليا لاباج دامبريسيون نقدر نامبريمي كيف ما شفنا قبيله ونادابتي لافيشاج ديالي كيف ما شفنا قبيله. كنا اوتوماتيكمون حط ليا واحد ليكون صغير هنايا كيعطيني ليستوريك ديال الغي امبريسيون اللي درت. اوكي اي سي لا ميم شوز بوغ لي شيك حتى هما مثلا هذا ستاند شيك جو في لامبريمي حتى هو كيحطي لي زيليمون ديالي كاملين. نقدر نعزل افيك لتر او با كيحطهم لي اوتوماتيكمون سون لتر. لافيشاج حتى هو كيف ما قبيله. دونك اي لامبريسيون حتى هي نورمال كيف ما قبيله. كنا دابا دو زيليمون امبريمي. شفنا لامبريسيون كيفاش دار. دابا نشوفو من بعد ملي تنعطي لا تريت ولا لي في ديالي. دونك كاينين 3 ديال لي كا. لو بروميير كا كما قلنا تخلص فيه مولا غادي نديكيسيه رابروشيه. دوزيام كا وقع فيه ان بروبليم رجع ان بي ولكن المشكل اللي لو سولد في لا بنك تنقدر نعيط نقول ليه مثلا خلي عندك اون سومين تدفعو. و لو ترويزيام كا هو ملي تيكون فيه ان بروبليم وترجع ان بي مثلا غلطت ليه في سميت البينيفيسير ولا شي حاجه وخصني نانوليه ونعطيه بلاصه واحد اخر. ملي كنبغي نتريتي هاد لي كا كلهم 3 كنمشي لموديفي بيان سور هذا ديجا امبريمي يعني مولا خداه مثلا موديفي. فوالا هنا كيبروبوزي لي هاد لي دو اوبسيون ديجا كيقول لي ماركي كوم ان بي او بريزونتي. دونك هذا هو لو كان اللي قلنا قبيله. دونك ان بي او بريزونتي كما قلنا كان ان بروبليم في لو سولد وقلت ليه مثلا خلي عندك اون سومين داكوغ. دونك انا لا رومارك ديالي نكتب لا رومارك ديالي اللي بغيت يفيكتوي لا موديفيكاسيون. لاحظتوا هنا كتولي عندي لا لين ديالي بلورونج. سوا دير كو هاد لا تريت هادي رجعات ان بي ولكن اورو بريزونتي داكوغ باقي عند الفورنيسور. دابا في لوكا مثلا كوم كوا بانه راه تخلص في هاد سيبوزون بانه تخلص في هاد لا تريت غادي نمشي نحيد هادي نمشي لا دات دو ديكيسمون كنسبيسيفي لا دات دو ديكيسمون اللي عندي في الغولوي بونكار. مثلا تخلص في هاد لا تريت مثلا اليوم باغ اكزومبل فيكتوي لا موديفيكاسيون. دونك هذا كيولي ماركي كوم ديكاسي داكوغ. دابا سيبوزون كو هاد لو شيك هذا رجع لي ان بي حيت باغ اكزومبل غلطت في سميت البينيفيسير كان خصني نكتب فورنيسور ان صاغ بلاصه فورنيسور ان. دونك جو كليكي على انولي نكتب لا كوز دانولاسيون مثلا ايرور نو فورنيسور. عندنا هاد لوبسيون ديال اريت سيتوي هادي معنيتها ملي تيكون بارفوا لو شيك اللي تانولا باقي عند الفورنيسور باقي ما خديتوش داكوغ. دونك كنماركي كوم اريت سيتوي باش تطلع عندي اون اليرت نعرفكم كوا بان راه عندي مثلا فوزافي ان شيك انولا اريت سيتوي خصني ناخدو من عند الفورنيسور. ديجا لو شيك اللي كيتانولا كيولي عندي هكا اون هوش كتبقى ندير لا تراسابيليتي فاجو كليك على ديتاي كيعطيني فوقاش انولا ولا كوز دانولاسيون تيقول لكم كو بان هاد لو شيك ولا هاد لي في انولي نا با درومبلاسون. دابا مثلا هاد الفورنيسور غادي نصوبوا ليه ان اوتر شيك ولكن هاد المره غادي نكتبوا ليه في البينيفيسير فورنيسور ان صاغ داكوغ. كنمشيو للكارني كيمشيو نقدر نرومبلاسي ليه بان في كاينش مشكل. دونك دونسو كنبقاو في الكارني تشيك نمشيو لنوفو السميه ديالو فورنيسور ان تحتها صاغ مثلا باغ اكزومبل لو مونطون نكتبو لو مونطون نورمالمون خصو يكون لو ميم كونسيرن خليوها خاويه. هنايا عندنا واحد لوبسيون ديال شيك اي في انولا رومبلاسي. نورمالمون هنا كيشارجي ليا كاع لي شيك ولي زيفي اللي تانولاو
واللي باقي ما عندهمش نغومبلاصو. دونك الا سيليكسيونيت هاد لوشيك لي انولي سا فو كو هاد لوشيك اللي هاد لي زانفورماسيون اللي عمر دار هاد لوشيك غادي يغومبلاسيو هاد لوشيك اللي ديجا تانولا. داكشي اللي غنشوفو دابا. نديرو سورتير لوشيك. فيكتيفمون لوشيك ديالها هو تاجوتا مزيان. ملي كنرجع لهداك اللي تانولا نرديتو البال ولات مكتوبه عندي غومبلاسي بار شيك نيميرو AZE 101. effectivement واحد ملي كنكليكي عليه كيعطيني لا دات دانولاسيون لا كوز دانولاسيون و لو شيك باش اون بلاص. دونك كتبقى عندي لا تراسابيليتي. دونك هذا تانولا علاش تانولا وباش اون بلاصيتو. دونك ولكن باقا طالع عندي هاد لاليرت ديال vous avez un chèque annulé restitué. دونك اون فوا لو فورنيسور غادي يعطيني لو شيك اللي تانولا ونعطيه لو شيك جديد غادي نمشي نماركي هاد لو شيك annulé comme restitué. كاين هاد لو بوطون ماركي comme restitué. وي صافي مشات عندي لاليرت. دونك ولا هاد لو شاك عندي راه خديتو عندي اللي تانولا. اوكي شفنا كيفاش نرابروشي وشفنا كيفاش نانولي وشفنا لو شاك اللي تيكون ان بي ريبريزونتي. جو بونس حنا كاع لي زيليمون اللي كاينين هنايا. الدوكيمون شفناها حتى هي كيفاش نجواني ان دوكيمون ديجيتال الريغلومون كو سوا لا فاكتور ولا لا كلي دو ريسبسيون اكسيتيرا. دونك دابا غادي نمشيو لي فلتر. دونك هادو سون دي فلتر بازيك. نقدر نفلتري بار سوسيتي مثلا بار كونط دو سوسيتي. ومن بعد نقدر نانفيني لا ريشيرش ديالي مثلا بوغ هاد لو كونط ديال هاد لا سوسيتي نعرف غير هاد فورنيسور شنو هما لي شيك اللي درت معاه باغ اكزومبل فلتري عطاهم لي كاملين. دونك لقيت بان درت معاه غير شيك واحد واللي هو انولي. الا خليت لوبسيون فيد سا كو لي شيك ولي زافي فلتري. دونك الفورنيسور ما عنده حتى شي عنده غير اشيك واحد. نقدر نكومبيني لي فلتر كيف ما بغيت. فورنيسور 2 ما عنده والو. فورنيسور 1 ساغل effectivement عنده شيك واحد في هاد لو كونط لي سيليكسيوني في هاد لا سوسيتي. دونك الا حيت درت توت لي سوسيتي كيعطيني توت لي سوسيتي. حتى الا سيرشيت على بينيفيسيير يعطيني كاع لي شيك اللي درت لي شيك ولي زاف اللي درت معاه في كاع لي كونط. فورنيسور 2 دونك عنده 3 ديال لي تريت. نقدر نفلتري بار تيب بار بانك بار مونطون ايغال انفيريور سوبيريور ايغال داكشي اللي غنكتب هنايا. بار ستاتيو لو بروميير ستاتيو اللي عندنا هو لو ستاتيو نو امبريمي. باغ اكزومبل بارفوا تيكون عندي كنسيزي كاع لي شيك ولا زيفي ديالي ومن بعد باش نامبريميهم. دونك نقدر نستعمل هاد لو فلتر هذا نو امبريمي. نحيد هاد الفورنيسور يحط لي كاع دوك اللي كيسون نو امبريمي ونبدا نامبريمي فيهم حتى نخوي هاد لا ليست مثلا. دونك نامبريمي هذا صافي نسدو. نقدر نامبريمي هذا حتى هو نسدو اي انسي دو سويت. اوكي عندنا لو فلتر اون سيركولاسيون هما لي شيك ولي زيفي اللي باقي لا دات ديشيونس ديالهم ما فاتش اليوم. دونك ايش نون ديكيسي هما لي شيك ولي زيفي اللي لا دات ديشيونس ديالهم فات اليوم نورمالمون هما اللي خصهم يترابروشاو. لو كان ديالنا ما عندنا حتى شي واحد اللي كيسون ديكيسي بيان سور هما اللي كيسون رابروشي عندنا غير واحد. ان بي ريبريزونتي اللي شفنا قبيله ما عندنا حتى شي واحد. لي زانيولي ايفيكتيفمون عندنا واحد. عندنا لي زانيولي ريستيتوي هذا ديجا ريستيتوي دونك ما عندنا حتى شي واحد بور لانستون. وعندنا لي شيك ولي زافي اللي ما فيهمش ان مونطون. بارفوا تيكون هاد لوكا سيرتو الناس اللي تيخدموا مع لا دوان تيعطيو دي شيك سو مونطون. ديجا ملي تيكون عندكم ان شيك سو مونطون مثلا هذا نحيدو ليه المونطون باغ اكزومبل كيبقى اكلينيوتي. داكوغ خصني تنعطيه لو مونطون ديالو كنرجع ليه مونطون. كما قلت الناس اللي تيخدموا مع لا دوان بزاف تيكون عندهم هاد لي كاد. جو بونس دزنا على كاع لي زيليمون. بيان سور هنا عندي فلتر اونتر دو دات ديميسيون ولا اونتر دو دات ديشيونس ولا اونتر دو دات دو ديكيسمون. وكاين ان فلتر با كونسيرن مثلا هاد الكونسيرن اللي عندنا هنا ولا لاكوز نقدر نكتب نشارجي بها نفلتري بها هنا. اوكي هادي واحد لاليرت ديشيونسي سيستم اوتوماتيكمون كيعطيني 3 اليرت. كيعطيني اون اليرت تيقول لي باغ اكزومبل vous avez un montant x sera décaissé d'au moins ou égal 30 jours. وكاينه اون اليرت واحده اخرى اللي ما بانتش عندي دابا ديال ان سيمين بيسكو ما عنديش دي زيليمون اللي عندهم امون اللي عندهم مده ديشيونس
قل من او ايكال اون سيمين. باغ كونطخ عندي ان مونطون ديال ما عرفتش واش واحد ولا بليزيور بعد نعرفوا واش الديتاي ديالو لي سوغا ديكيسي دو موان ايكال 3 جور. مثلا نشوفوا الديتاي ديالو عندنا غير واحد فيكتيفمون هاد المونطون هذا. هنا نشوفوا لا دات ديشيونس ديالو راه هي لا دات ديال اليوم، دونك داخله في هاد الانترفال ديال مون او ايكال 3 جور. شوفوا ديال 30 جور شحال فيها، دونك فيها غير واحد حتى هي، دونك التوتال هو هذا. دونك هو هذا اللي اون سيركيلاسيون ايفيكتيفمون. هذا دات ديشيونس لو 31 ديسمبر، حنا اوني لو 4 ديسمبر، دونك داخله في هاد لابلاج ديال مون ايكال 30 جور. هذا بيان سور السيستم غير تيفكرني وكاو سينو الا بغيت مثلا شي بريفيزيون ديال 3 موا ولا 4 موا على لافونس كنقدر مثلا فيلتري مثلا غير بوغ لي تريت اللي عندهم لا دات ديشيونسي ما بين لو بروميير باغ اكزومبل 31 مارس فيلتري عطاني بزاف. هنا بيان سور باش نحيد هذوك اللي خصني نخلي غير هذوك اللي اون سيركيلاسيون، دونك نزيد معاهم والو ستاتيو اون سيركيلاسيون باش يحيد لي كاع هذوك اللي راهم ديكيسي ولا انولي ولا داكشي، بقى غير لي اون سيركيلاسيون. دونك لقى بلي عندي جوج ديال لي زيفي اون سيركيلاسيون اللي عندهم دات ديشيونس ما بين لو بروميير و لو 31 مارس. التوتال ديالهم وهذا اللي هو هذا اللي عندي هنا. دونك هنا سا بيرمي شويه لوبتيميزاسيون دو تريزون، كنعرف على لافونس شحال شحال اون شيفر مثلا غادي يخرج من عندي من ان كونت اكس فواحد لا بيريود اكريك. اللي شفنا دابا هنا عندنا واحد لا زون دو ريشيرش، نقدر نشارجي باغ نيميرو تشيك ولا باغ نيميرو ديفي ولا باغ نيميرو دو كارني. سواء باغ نيميرو تشيك باغ اكزومبل نمشي هنايا طاباد دي نيميرو وشارجي كيعطيني لو تشيك ديالي. باغ نيميرو ديفي لا ميم شوز. باغ نيميرو دو كارني باغ اكزومبل كارني سي 1 كيعطيني كاع لي سورتي ديالو. نقدر باغ اكزومبل من بعد نكسبورطيهم فيشي اكسل ونجوانيهم مع لو كارني من يسالي الكارني. سي بون جو بونس درتنا على كاع لي زيليمون. دونك باقي عندي غير ليكسبور اكسل. بيان سور نقدر نكسبورطي نامبورط كل ايطاب. باغ اكزومبل هاد ليطا اللي جبنا دابا بغيت نكسبورطيها، كليك على اكسبورتي اون اكسل كتيليشارجي ليا، نقدر نحلو. وي كيحط لي الطابلو ديالي بروت. بيان سور كنقدر ندير لي ان تريتمون اكسل نورمال، مثلا اجوتي لي فيلتر ديالي اكسيتيرا. دونك سي ان فيشي اكسل بازيك. نو اوكي. دونك شفنا كلشي في لا بارتي سويفي شيك اف ايمي. دونك نشوفوا دابا سويفي شيك اف روسو. دونك هنا فين كناجوتاو كاع لي شيك ولي زيف اللي تناخذو من لي كليون و تنديرو سويفي ديالهم. دونك كناجوتيو مثلا ان فيرتين من عند ان كليون، كليكو على لو بوطون اجوتي ان شيك اف روسو. date de réception par défaut la date de jour elle est modifiable. Le type نقولو نديرو effet. Le numéro client 1. Le montant 50 000. La date d'échéance مثلا le 31 ولا مثلا غير la semaine prochaine par exemple le 11. ديجا هاد لابارتي الانتيغي ديال هاد لابارتي كيمكن ليا نتبع ليطا ديال لي شيك ولي زيف اللي تناخد من عند لي كليون ديالي. مثلا ملي كنعطيو دات ديشيونس بعيده اوتوماتيكمون السيستم كيعطيني دي زاليرت تيقول لي كوم كوا مثلا فو سافي واحد لا سوم اكس ا اونكيسي مثلا ديسي اون سيمين ولا ديجا وصلت لا دات ديشيونس ديالهم خصهم اونكيساو كيعطيهم لي كاملين. وكيمكن ليا ندير سويفي ديالي مع لا بنك. كونسيرن مثلا كونسيرن فاكتور ريغلومون فاكتور هذا تراسابيليتي اون انترن. مثلا هاد لي في اونكيسي سور كيل كونت. هنا كيعطيني عزل لي كونت اللي عقلتو كنا اجوتيناهم في لاباج كونت. دونك اونكيسا مثلا في سوسيتي 1 كونت تجاري. دونك هنايا هاد تشيك اف في ان بي رومبلاسي بارفوا مثلا في تيرجع ليا ان شيك ديال ان كليو ان بي وكنماركي في لابليكاسيون كوم ان بي. كنقدر مثلا بيان سور غالبا تيعطيني بلاصتو ان اوتر. كنقدر هذا اللي غناجوتي دابا نومبلاسي بهذاك اللي ديجا طاح عندي ان بي
اوتوماتيكمون السيستم كيسوبريمي هذاك لي امبي وكيعطيك تبع ليطا دير سويفي ديال لو شيك ولا لي في جديد. كنا ما عندنا والو حيت ما عندنا حتى شي حاجه امبي. رومارك سي با اوبليغاتوار اجوتي. هنا عندنا اون اليرت vous avez un montant de 50,000 à encaisser de moins égal 7 jours. كتكون بارفوا اون اليرت وحده اخرى ديال moins égal 30 jours وتتكون اون اليرت ديال لي شيك ولا لي زيفي اللي وصلت للديشيونس ديالهم. ديجا ملي تيكون ان شيك ولا ان في وصلت للديشيونس ديالو يعني خصني اونكيسيه هاد لا كولون دات ديشيونسي كتولي عندي بلورونج. مثلا غنمشي نموديفي دات ديشيونسي ندير شي دات ديشيونسي قديمه مثلا حنا اوني لو 11 اوني لو 6 بلوتو ديرو مثلا لو 6 اليوم. لاحظتوا هنا اوتوماتيكمون ولات عندي لا كولون بلورونج وهنا عند كيقول لي في الاليرت vous avez un montant de 50,000 à encaisser. داكور. الا بغيت نعرف كاع لي شيك ولي زيف اللي نورمالمون خصهم اونكيساو يعني وصلت لا ديشيونس ديالهم كنمشي لو ستاتيو اوتوماتيكمون عندي هادوك لي اون اتونت دونك غادي نسيليكسيوني ايشو نو اونكيسي دونك غادي يعطيهم ليا كاملين اي كومبري هذا اللي عندي دابا عندي غير واحد اون اتونت ما عندي حتى شي واحد اونكيسي ما عندي حتى شي واحد ان بي ما عندي حتى شي واحد. اين فوا كتوصل لا دات ديشيونس ديال هاد لي في هذا الفلوكات ديالنا راه وصلات سيبوزون كو دفعتو لابونك وتخلص فيه كنمشي لموديفي كنعطيه لا دات دونكيسمون كان اليوم نيت دونك كيولي عندي لو ستاتيو ديالو اونكيسي. لاحظتو هنا في التوتال عندي التوتال شيك اي في اونكيسي 50,000 لو غاست زيرو. مثلا سيبوزون هاد لي في وقع لي فيه مشكل رجع ان بي بور اون ريزون اكس كنحيد الدات سميتو كنسيليكسيوني ان بي كنكتب هنا لا رومارك ديالي الا بغيت نكتبها اجوتي دونك كيولي عندي ان بي هنا في التوتال ولا عندي توتال شيك اي في ان بي 50,000. اوتوماتيكمون كيكون عندي واحد لالارت كيفكرني بكاع لي شيك ولي زيفي اللي تانيولاو. هنا في لوكا ديالنا تيقول لي vous avez un effet ان بي. داكور. كيف ما قلنا كنمشي للستاتيو كيمكن لي نسيليكسيوني كاع لي زام بي وكندير سويفي ديالهم. اوكي بيان سور هنا عندي ان فلتر نقدر نفلتري باش ما بغيت نفلتري با كونط دونكيسمون با تيب با نيميرو با سميت الكليان با لو شون كونسيرن هذا اللي عندنا هنا كتبنا نيميرو د فاكتور par montant par statut entre deux dates de réception ولا entre deux dates d'échéance ولا entre deux dates d'encaissement. جو كليك على فلتري فلوكا ديالنا مثلا هاد لو كونط ديال التجاري دونك هو هذا نكليك على فلتري غادي يعطي لي افيكتيفمون شاك دونك هذا سيت ان افي اوكي افيكتيفمون سيت ان افي انسي دو سويت. دونك نقدر نكسبورت هاد لي فلتر ديالي باش نجبد دي زيتا سبيسيفيك ومن بعد كيف ما شفنا في لا بارتي شيك اف ام اي كنقدر حتى هما نكسبورتهم في شي اكسل. اوكي دونك دابا مدزنا كاع لي زيليمون جو في مو ديكونيكتي غادي نتكونيكتا بلو كونط ادمين. دونك هنا بغيت غير نرجع لهاد الانترفاس الانترفاس دادمينستراسيون اللي تنقدر لادمينستراتور كي اجوتي فيها لي كونط يوتيليزاتور. دونك جو في كريي ان نوفو يوتيليزاتور كليك على اجوتي غنعطيه اللوغين مثلا امين المود باس حتى هو امين. هنا كنقدر نعطي دي دروا داكسي و لي سوسيتي اللي يقدر يجيري هاد ليوتيليزاتور. بيان سور لابليكاسيون اللي ملتي انتربريز و يعني نقدر ناجوتي نومبر ليميتي دونتربريز اللي نقدر نجيري ولكن نقدر نكري ان كونط يوتيليزاتور وانا افيكتي ليه مثلا غير انتربريز وحده اللي يجيرها ما يشوفش لو ريست. داكور. دونك هنايا كنافيكتي لي باج اللي يقدر اكسيدي لهم مثلا امين انا نعطيه دروا انه يجيري لي غير لا بارتي شي كيف في روسو ما يجيريش لا بارتي الاخرى ونعطيه لي دو سوسيتي بجوج. داكور. الا زدت ليه مثلا جوست كونسلطاسيون كيقدر غير يكونسلتي ما يقدرش امبريمي ما يقدرش اجوتي ما يقدرش موديفي. مثلا في ليكزامبل ديال الناس ديال لوديت كتقدر تعطيهم ان كونط جوست كونسلطاسيون. ديالنا قلنا امين عطينا لا سوسيتي 1 سوسيتي 2 اجوتي دونك هاو اجوتي ليا. دابا غادي نتكونيكطاو بلو كونط وحتى غير لا بارتي اونكيسمون لي جيري ما يشوفش لا بارتي ديكيسمون يعني لي شيك لي زي في امي ديكونيكتا نتكونيكطا بلو كونط امين باش نفيريفيو هاد الشيء. effectivement دونك داني اوتوماتيكمون لا باج اللي انا كونسيرني بها ولي سوسيتي عطاهم ليا بجوج حيت بجوج عطاتو له دوا يجيريهم. لكن الا بغيت ندخل لي زوطر باج ما غاديش ندخل لهم حيت ما عندوش دوا انني نجيريهم.
d'accord. غادي نديكونيكتا نعاود نتكونيكتا بالكونت ادمين. سور بهاد الطريقه تقدر تاجوتيو ان نومبر illimité ديوتيليزاتور، تقدر اشاك مومون تموديفيو لي لي دروا ديالو. مشان الامين مشان الموديفي تقدر نعطيه مثلا لي باج الاخرين حتى هما باغ اكزومبل فهمتي. دونك اكسي او باج، دونك لي باج كاملين عنده. بهاد الطريقه نقدر ناجوتو نومبر illimité ديوتيليزاتور. اوكي. الانترفاس الثانيه عندنا الانترفاس لاتر، ولكن نتو كتخدموا بلي لاتر شاك مع الموديل اللي شفنا قبيله في لامبريسيون، كتكون لا لاتر الفوق ولو شاك كيكون لتحت ديتاشي. هذا هو لو موديل باغ ديفو اللي كنادابطيو اللي كيبان عندنا في لو دو لامبريسيون. عندنا هنايا هيستوريك دي زوبيراسيون، بيان سور هاد لاباج كتكون فيزيبل، قلنا هاد لاباج دادمينستراسيون ديما كتكون فيزيبل غير لادمين كيشوفهاش لي زوتيليزاتور الاخرين. دونك انا فين كنشوف ليستوريك ديال لي زوبيراسيون باغ يوتيليزاتور، دونك كنشوف لا دات و لوتيليزاتور و لوبيراسيون اللي دار هاد لوتيليزاتور في هاد لا دات و لو سيبور اللي دار فيه دوك لوبيراسيون و النيميرو ديالو. دونك بيان سور هنا عندي دي فيلتر باغ يوتيليزاتور اكسيتيرا، و بيان سور لابليكاسيون اللي كتدخلنا لابليكاسيون كيف ما شفنا قبيله. Je pense que دزنا على كاع les éléments. Pour l'information, l'application c'est une application client-serveur développée avec des technologies web. C'est la tendance. واللي كتخدم في un nombre illimité de postes 100% local sans internet. كتانستالا في un serveur ولا في un ordinateur qui va jouer le rôle d'un serveur. هو اللي كتحط فيه la base de données, les fichiers d'installation. Après les autres ordinateurs dans le même réseau local qui accèdent à l'application via un simple raccourci. Donc c'est illimité en termes de postes et bien sûr je m'en occupe de la partie installation de A à Z. Donc si vous avez des questions ou demandes, n'hésitez pas à me contacter. Slama, à bientôt.